تجيب على النار. تفضل انا جدول. ليش مع مصاري؟ عند سيارة. لا طب. اجى المعلم، اجى المعلم. ضبط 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 ضبط. كيفك يا علي؟ اهلين معلمي، كيف الشغل؟ الحمد لله معلمي. ليك؟ ان شاء الله تمام؟ اوه برافو عليك. او خلي يمك. لا والله. لا لا. معلمي انا جاي اشتغل. او خلي يمك. الله يرزقك معلمي، الله يرزقك يا رب. الله يعطيك العافية يا علي. الله يعافيك. علي؟ ليش هلا تفضل؟ هلا تفضل. جينا نحكي خربنا. لا ما بصير على الحكي. شو هذا يا علي؟ ما بصير على الحكي طول. معلم اذا عندي استيراد المنزل زبطته بدل ما يقول الله يحفظك. قلت لي انك معلم يا علي. معلم. لك على لا يا معلم، بيسكر المحل. يعطيك العافية معلم. هذا استاذ انا اي سنة بيجي بحلق عندك؟ انا من زمان. يا زلمة طلع شو هالحلقة؟ مين مين جايبنا لهون؟ حقكم يعني علي. منوش ما منوش، هذا بتعرف شو بيشتغل؟ حقكم علي. يا زلمة ليك انا ما حقكم علي، بس. انا بشمع لك المحل. لا لا انا بدي اخذ، انا حق معلم معلم معلم، بس اجيب باكيت. بس دقيقة. لا باكيت تعال. مين هذا؟ انا بدي حقي عمي. هذا عمك؟ هيك ما بيمشي الحال. الله يخدم علينا. الله يعين.